اظن الوان اللبس بتاعي النهارده المفروض هتعرفكم على طول احنا هنتكلم على انهي دولة النهارده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم على القناة بتاعتي. انا اسمي هبة وانتوا بتتفرجوا على هبة رولر كوستر. بعد الفيديو الاخير بتاعي اللي كان بالعربي جالي نفس واتشجعت اعمل فيديو كمان بالعربي. زي ما انتوا عارفين انا مصرية، اتولدت وتربيت برا مصر، فقلت النهاردة في الفيديو افضفض معاكم شوية. وايوه انا قلت كلمة افضفض بقصد. لو انت مش فاهم انا قصدي ايه اتفرج على الفيديو الاخير بتاعي، انا هحط اللينك في نهاية الفيديو ده وفي الديسكريبشن بوكس اللي تحت الفيديو. المهم قلت افضفض معاكم النهارده وقلت احكي لكم على شويه مواقف حصلت لي وما زال بتحصل لي كل ما اروح مصر. الناس بتعرف فيها ان انا مش من هناك او مش متربيه هناك، وانا الصراحه مش مستوعبه ازاي. يعني هي قدرات، هما بيعرفوا ان احنا ما بنبقاش متربيين هناك او مش عايشين هناك مع اننا شكلنا مصريين. عارفين فيلم احمد حلمي اللي هو اسمه عسل اسود؟ انا بموت في الفيلم ده جدا. اهو نفس الفكره كده. يعني اول حاجه لازم اقولها طبعا ان الناس هناك بتعرف ان احنا مش مصريين، ومش عارفه ازاي، حتى بدون ما نفتح بقنا، بدون ما نقول اي حاجه، بدون ما نعمل اي حاجه، الناس بتشم الموضوع ده. معرفش ازاي بيعرفوا. يعني انا احكي لكم على موقف. كنا احنا في محل انا وبنت عمي بنشتري لبس، وهي قبل ما نخش وصت عليا قالت لي يا هبه ما تفتحيش بقك واحنا جوه بيبان عليكي وانا مش عايزاكي تتكلمي عربي. قلت لها حاضر مش هتكلم ولا اقول اي حاجه. المهم دورنا على اللبس، اخترنا شويه حاجات، رحنا بقى للكاشير او يعني للكاونتر عشان ندفع، والبنت اللي واقفه هناك لقيتها بتدقق معايا كده وبعدين فجاه بتقول لي انت مش من هنا صح؟ انا اتصدمت عشان انا ما قلتش حاجه ولا اتصرفت بشكل معين ولا عملت اي حاجه تدل على ان انا مش متربيه هناك، وبرضه هي فهمت وعرفت. قدرات. حاجه كمان المصريين بيعرفوا عن طريقها ان احنا ما بنبقاش اتربينا في مصر، ان شخصيا انا مثلا بقول شكرا وعفوا ولو سمحت كتير جدا، ودي حاجة جاية من التربية هنا، انه في اوروبا وفي اللغات الاوروبية بصفة عامة الواحد بيتعلم انه لازم على طول يقول عفوا وشكرا ولو سمحت عشان يبقى في احترام في الحوار. طبعا انا دلوقتي مش قصدي ان المصريين مش محترمين ابدا، انا عمري ما اقول حاجة زي كده. انا بس قصدي ان هناك فهم الاحترام مختلف شوية. يعني هناك الواحد بيحس ان شكرا وعفوا ولو سمحت بتبعد الناس عن بعض اكتر وبتحط مسافة بينك وبين اللي قصادك، فالناس عشان عايزة تحس انها قريبة من بعضها وانها يعني في صحوبية شوية حتى لو مش عارفين بعض قوي، بيحسوا ان الموضوع ده لما الواحد يكتره قوي زي ما يكون بقصد عايز يبعد نفسه عنهم. فدي بالنسبة لي كانت حاجة جديدة والصراحة حاجة حلوة، يعني ان الواحد عايز عن طريق اللغة يقرب نفسه من اللي قصاده، بس هو فهمه مختلف جدا عن اللي انا اتربيت بيه. فطبعا هناك كان للاسف ممكن ناس ساعات تفهمني غلط جدا لما انا اقعد اتكلم طول الوقت واقعد اقول لو سمحت وشكرا وحضرتك. ساعات بيحسوا ان انا عايزه ابعد نفسي عنهم او عايزه احط مسافه بيني وبين الشخص ده، وانا مش قصدي كده خالص. وعادة في المواقف دي الواحد احسن له انه يتكلم في الموضوع بصراحة ويشرح انه هو مش قاصد خالص، بس ان دي طريقة التربية اللي هو اتربى بيها. ومادام اتكلمنا على استعمال عفوا وشكرا ولو سمحتوا لازم نتكلم برضو على اللغة بصفة عامة. وانا على فكرة مش قصدي على اللكنة او مخارج الحروف، انا قصدي على استعمال كلمات معينة او تركيبة الجمل. انا شخصيا مثلا عندي مشكله ان انا بقالي سنين مش قادره احفظ ان انا لما اطلب من حد انه يصورني اقول له اعمل لي صوره، يعني صوره ليا مش صوره مني. على طول بقول اعمل صوره مني. خليني احكي لكم قصه كمان. في سنه من السنين كنا مسافرين السعوديه نزور اهلي اللي هناك، وبعد كده سافرنا على مصر. وانا في مصر انا مش فاكره الحوار بالظبط، بس كنا بنتكلم على حاجه بتتاكل او بتتشرب، وانا بتكلم قلت وبعدين الواحد بيحط عليها حليب. فطبعا انا بقيت مسخرة القعدة كلها عشان قلت كلمة حليب. عشان في مصر احنا طبعا بنقول لبن، وانا كنت لسه جاية من السعودية وهناك اللبن حاجة مختلفة عن اللبن اللي احنا نعرفه في مصر، فكنت اتعودت اقول حليب. نزلت مصر بقيت اقول حليب والناس بقت عارفة طبعا على طول ان انا مش متربية في مصر او مش عايشة في مصر. اكتر قصة بحب افتكرها في موضوع اللغة ده لما كنت في مرة في محل ايس كريم، كنت بطلب ايس كريم وطبعا الانواع مكتوبة بالعربي وبالانجليزي وكان في انواع مختلفة جدا، فانا بطلب
وبقرا الحاجات زي ما انا متعوده اقراها، فلقيت الشاب اللي بيخدم علينا مركز معايا قوي قوي قوي، يعني عمال يبص ومتنح. فانا قلت وانا بتكلم غريب وقعدت مهتمه قوي ان انا اتكلم حلو واتكلم كويس عشان يفهمني كويس، قلت عشان ما يبانش ان انا مش من هناك. المهم خلصت لقيته وبكل هدوء وكل احترام بصلي كده بيقول لي مدارس اجنبيه صح؟ طبعا برضو كانت صدمة ليا، يعني انا اهتميت اتكلم حلو وعربي حلو ومهتمة قوي بنطقي ومهتمة ان انا ما بينش ان انا مش مصرية، وعمالة اجرب احط بقى اللي هو يلا بقى ومش عارفة ايه واحط كلمات في النص عشان في الاخر برضو رد الفعل يكون هو ده. يعني ما شاء الله عليه عرف برضو، زي ما انا قلت هي قدرات، الناس بتعرف بتشم الموضوع بتحس بيه. انا مش عارفة في قدرات معينة احنا مش فاهمينها بتخليهم هم يعرفوا ان احنا مش من هناك. طب سيبوكوا بقى خالص من اللغة واستعمال اللغة والنطق واللكنة وكل الحاجات دي، خلينا نتكلم على الكتابة. الحمد لله طبعا ان اهلنا اهتموا ان مع ان احنا اتربينا في اوروبا ورحنا مدارس اوروبيه وتعلمنا لغات اوروبيه، ان احنا برضو تعلمنا نقرا ونكتب عربي. بس اكيد ممكن تتخيلوا ان العربي اللي احنا تعلمناه بالشكل ده اكيد مش هيكون زي العربي بتاع حد راح مدارس عربي طول حياته وتعلم كل المواد بالعربي وبيكتب عربي كل يوم. المهم خليني احكي لكم قصه كمان. احنا في مره كنا في مصلحه في مصر وكنت لازم املى ورق. زي ما انا قلت لكم انا الحمد لله اتعلمت اقرا واكتب عربي، بس اكيد طبعا عشان ما رحتش مدارس عربيه، عشان ما درستش كل المواد بالعربي، عشان دراستي ما كانتش بالعربي، انا مش متعوده اكتب عربي كتير ومش متعوده اكتب عربي بسرعه بالذات. المهم احنا كنا في المصلحه اللي انا بقول لكم عليها دي، انا خدت الورق بقراه بكل هدوء، مش عايزه اغلط، انا بكل هدوء بملى الورق وزي ما قلت لكم مش عايزه اغلط، عايزه املاه صح. بعد شويه لاحظت ان الست اللي قاعده جنبي مركزه معايا قوي، قامت جايه متديره لابنها اللي قاعد جنبها وبتقول له وبتوشوش له يا ما بتعرفش تكتب دي ولا ايه؟ انا سمعت الجمله وضحكت جوايا وقلت خلاص مش مشكله، مش لازم ارد عليها وهي تفكر اللي هي تفكره. بس ماما اللي كانت قاعده جنبي ربنا يحميها ويحفظها هي اللي ما قدرتش تسكت، فقامت جايه ماما باصه للست دي وقايله لها اصلها متعلمه بره. طبعا انا قاعده في النص لسه مركزه في الورق مش عايزه اركز في حاجه تانية. بالذات بخصوص الموقف ده عايزه اقول كمان ان انا ساعات بحس ان في مصريين بيحسوا ان احنا لما بنقول ان احنا مثلا اتربينا بره او اتعلمنا في مدارس غير مصريه ان احنا بنتعالى او ان احنا حاسين ان احنا احسن منهم. لو سالتوني انا شخصيا ابدا مش هو ده الهدف خالص ولا هي دي النية خالص، هو بس ساعات الواحد بيبقى عايز يشرح نفسه وعايز يفهم الناس، زي مثلا في الموقف ده ان انا متعلمة والله متعلمة بس ما بعرفش اكتب عربي كويس قوي عشان تعليمي ما كانش بالعربي. فاتمنى بس ان محدش يحس ان احنا بنتعالى او ان احنا حاسين ان احنا احسن من غيرنا ابدا. قبل ما انهي الفيديو ده احب اقول ان خبرتي الشخصية وانا عارفة كمان ان دي خبرة صحابات كتير مني اللي في نفس الوضع زي بالظبط، ان احنا كمصريات او مصريين متربيين برا لما بنروح مصر بنحس ان المصريين بجد صبورين جدا علينا وبيفتخروا باننا احنا متربيين برا بس بنعرف نقرا ونكتب ونتكلم عربي زيهم الى حد ما وانهم بجد بيشجعوا الموضوع ده، وحتى لما بيعلقوا على حاجه احنا بنغلط فيها او بنقولها بطريقه غريبه بيعملوها بظرافه وباحترام وبشياكه وما بيبقاش فيها اي نوع من احراج، وده شيء بجد مش مسلم بيه في كل مكان. المصريين بجد بيحتووا الواحد وبيهتموا بيه جدا لما بيحسوا ان هو مش من هناك. خلوني احكي لكم موقف صغير عن الموضوع ده كمان، ما حصليش انا شخصيا بس شفته، كان في اسكندريه. كان في واحده واقفه عند الشارع باين عليها انها عايزه تعدي الشارع، وكل حد اللي راح مصر بالذات اسكندريه او القاهره او المدن الكبيره دي قبل كده عارف طبعا ان هناك حكايه ان الواحد يعدي الشارع دي موضوع كبير جدا يعني حد مش مولود او متربي هناك صعب قوي له انه يتعلم الواحد يعدي الشارع صح ازاي. المهم الست اللي كان شكلها اسيوي دي وباين عليها انها طبعا مش مصريه كانت واقفه هناك ومش قادره تعدي الشارع، فمن ورا كان جاي واحد مصري بيتكلم في التليفون، شايف الموقف ده وبدون ما يقول اي حاجه لها ولا بدون حتى يبطل الحوار بتاعه اللي كان على التليفون، لقيته بيمدلها دراعه بمنتهى الطبيعيه زي ما يكون هي
اكتر حاجة طبيعية في الدنيا. هي فهمت نيته، مسكت في دراعه، عداها الشارع، بعد كده سابها وكمل. وعلى فكرة مكمل الحوار في التليفون. يعني الشهامة والجدعنة بجد موجودة دايما. اتمنى ان الفيديو ده يكون عجبكم ويكون ادالكم نظرة جديدة ويكون عرفكم المصريين اللي متربيين برا مصر بيبقى ايه حالهم وايه وضعهم لما بينزلوا مصر. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوه شير مع اصحابكم وتعملوا لي لايك وسبسكرايب عشان القناة تكبر شوية. عرفوني في التعليقات لو انتوا حصل لكم مواقف زي كده قبل كده، او لو انتوا شفتوا موقف زي كده حصل قدامكم. كمان ما تنسوش تتابعوني على الانستجرام بتاعي. اشوفكم يوم الاثنين بفيديو جديد مني، ولو عايزين تشوفوا الفيديوهات التانية اللي مني بالعربي اضغطوا هنا.